وانت رايح الشغل كل يوم الصبح لازم تبقى حاطط في دماغك ان زمايلك مش زي بعضها، وان انت لازم تبقى سياسي وهادي عشان تطلع كسبان واليوم يعدي على خير. اول واحد هتقابله هو الشكاي البكاي، هوايته نشر النيجاتيفيتي، يا حبيبي بيعشق النكد وضيق التنفس، ما بيبقاش اصلا عادة عنده مشكلة حقيقية. طب ده تعمل معاه ايه؟ تأثر معاه عشان ما يأثرش عليك. تاني نوع هتقابله فيلسوف الغبر، ده اللي دايما عنده فلسفة كونية ملهاش اي 30 لازمة في اي موضوع، بيموت في الفرهده، فده تقطع ودنك، ما تركزش معاه وما تخليهوش يضيع لك وقت. في نوع تالت اللتات بتاع الحوارات الكتير، ده زي ما بيتكلم معاك هيتكلم عليك وهيدخلك في مشاكل وحوارات ملهاش اول من اخر، فده تصبح عليه وتتكل على الله. المتداس عليه او المغضوب عليه ليه عليك حق النصيحه، بس مره واحده بس، يمكن تاخد بايده، عشان في ناس بتموت وتعيش كده، فما تضيعش وقتك على الفاضي. اللي كلمته مسموعه ده تصاحبه، ولو معرفتش يبقى تسايسه ومهم جدا تحيده. كده يبقى فاضل لنا نوعين، العصفوره وده اخيب واحد في التيم لانه ما عندوش كواليفيكيشنز، ده اهم حاجه انك تعرفه وتستخدمه او على الاقل تضلله. وبتاع بقى مصلحته وده اسهل واحد في التعامل، لانك هتعرف تعمل معاه ديل مصلحتي ومصلحتك، فقبل ما يحتاج منك حاجه تكون انت طالب قصادها حاجه تانيه.